Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, je vais vous compléter notre petite histoire de Auchan. Donc, cette vidéo sera consacrée pour vous déterminer la partie du rebondissement. Qu'est-ce qu'un rebondissement؟ شنو هو؟ donc هو ديك التحول المفاجئ اللي كيوقع في الأخير من بعد les péripéties. Donc, on peut considérer comme une péripétie aussi une dernière péripétie qui détermine le schéma ou qui détermine le trajet d'une situation finale. هذاك الرومونديسمون كيساعدنا انه كيحدد لا سيتوياسيون فينال كيفاش ممكن تكون وكيعطينا تنبؤات كيفاش ممكن ان نقدروا نتنبؤوا كيفاش ممكن تكون لا سيتوياسيون فينال في الاخير. الوغ غادي نقرا لكم كما العاده ونشرح لكم. الناس اللي مازال ما مشتركينش يشتركوا واللي مشترك ما كيوصلوش الاشعارات ديال لي فيديو ديالي يعاود يعني يحيد الاشتراك ويعاود يشترك من جديد. Alors, nbda. Il prenait 21 ans quand un matin une brillante voiture s'arrêta devant les deux chaumières. Un jeune monsieur avec une chaîne de montre en or descendit donnant la main à une vieille dame en cheveux blancs. La vieille dame lui dit: c'est là mon enfant, à la seconde maison. Il entra comme chez lui dans la masure des Valins. La vieille mère lavait ses tabliers, le père infirme sommeillait près de l'âtre. Tous deux levèrent la tête et le jeune homme dit: bonjour papa, bonjour maman. Ils se dressèrent effarés. La paysanne laissa tomber des mois son savon dans son nom et balbutia: c'était mon enfant, c'était mon enfant. Alors, ترجم. prenez 21 ans داز 21 سنة. واحد الصباح كنت ماطان واحد الصباح واحد السيارة لامعة وزوينة وقفات قدام لي دو شوميير قدام ديك البيوت بجوج الديور بجوج ديال لي فالون لي تيباش اللي مبنيين بالقش. ان جون مسيو واحد الراجل شاب عنده واحد السلسلة معلقة فيها الساعة ديال الذهب. ديسوندي دونون لا مان هبط من الطوموبيله وعطى يديه لواحد المراه واحد السيده كبيره في السن وعندها شعرها بيض. لا في دام لويدي ديك المراه اللي هي كبيره في السن قالت له هناك يا ابني في ديك الدار الثانيه. قالت له في ديك الدار الثانيه. الوغ ديك الشاب il entra comme chez lui دخل لديك الدار بحال دخل لدارو. لا مازور دي فالون c'est-à-dire la maison des Valins. لا مازور يعني انا سيت اون ديسكريبسيون ديفالوريزونت لان ديك الدار زعما قليوله وباينه عليها ديال الناس مساكن. لا فيي ميغ الام الشيبانيه الكبيره في الطاعنه المهم اللي شرفات كانت كتصبن يعني مدام فالان كانت كتصبن حوايجها ولو بير اللي كان مريض لي هو انفيرم سوميي بخي دو لاتر كان كينعس قدام حدا المدفأة. تو دو لو فيرنادو بجوج بيهم وقفوا بجوج بيهم هزوا روسهم لو وي تو دو لو فيغ لا تيت هزوا روسهم فجأة اي لو جون هوم دي وديك الشاب قال لهم بونجور بابا بونجور مامان. alors ils se dressèrent effarés وقفوا مصدومين effarés مصدومين. la paysanne laissa tomber des mois son savon dans son eau et balbutia. بقوة الصدمة هذيك المرأة ديك الفلاحة اللي هي مدام فالا بقوة الإثارة بقوة ما اي موا سيتادير بقوة ما تصدمات طاح لها الصابون من يديها في الماء وبقات وبدات تتمتم بالبشي يعني كتمتم وكتقول سي توا مون انفون انت ولدي انت هو ولدي يعني كتقصد هذاك جون اللي كانت عطات هنا راه باينه يعني تفهمات مزيان. في الاول ما كناش عارفين شكون هو هذيك مدام اللي هي لا فيي دام هو ديك لو جونوم ولكن من بعد عرفنا انه ملي يدخل ديك الدار بحال دارو دونك هذاك هو جون فوالا اللي كانت ماماه وباباه عطاوه لي دوبيير باش يتكفلوا به يعني رجع من بعد 21 سنه ديال الغياب. الوغ رجع وهو عارف شكون باه الحقيقي والام ديالو الحقيقيه. دونك انا دائما كنقول لكم ردوا البال كيفاش الكاتب كيكتب ملي كيكون كيحكي لينا. دونك هنايا سي ان تكست ناراتيف لانه il raconte ici وكيفاش ملي كيبداو يهضروا ديك القراوين كيفاش كيكتب كيحذف بزاف د الحروف.
Donc je continue ma lecture. Nana, il l'a pris dans ses bras et l'embrassa en répétant bonjour maman, tandis que le vieux, tout tremblant, disait de son tour, de son ton calme, qui ne perdait jamais, te voilà, t'es revenu Jean, comme s'il l'avait vu un mois auparavant. Et quand ils se furent reconnus, les parents voulurent tout de suite sortir du vieux dans le pays pour le montrer. On le conduisit chez le maire, chez l'adjoint, chez le curé, chez l'instituteur. Charlot, debout sur le seuil de sa chaumière, le regardait passer. Le soir au souper, il dit au vieux « Faut-il que vous voyiez tes sous pour laisser prendre le petit au valin ?» Alors, نكمل الترجمة. Donc il a pris dans ses bras. Donc هذاك جون فالان يعني عنق مو وبقى كيبوسها وكيقول ليها بونجور مامون. يعني هنا كيبين على انه توحش ماماه الحقيقيه، في حين ان لو فيو كان كيرعد كيرتجف وهو كيقول بصوته الهادئ دائما لانه من الطبع ديالو الهدوء. كيقولوا ها انت جون، ها انت جيتي زعما بحال يلا عاد شافوه غادي شهر، ماشي هادي 21 عام ما شافو. Et quand ils se furent reconnus, ملي تعرفوا بيناتهم، الآباء voulurent tout de suite sortir le vieux dans le pays pour le montrer. الآباء بغاو يخرجوا ولدهم باش يوريوه للناس ديال الفيلاج. في الأول اون لو كوندويزون شي المير، في الأول داوه لعند العمدة، من بعد داوه لشي لادجوان عند الرئيس ديال الشرطة، من بعد داوه للقس عند داك اللي كيكون في الكنيسة، من بعد داوه عند الأستاذ المعلم الانستيتوتور. شارلو في ديك الوقيته اللي هو ولد لي تيفاش كان واقف دوبو سور لو سي، كان واقف في العتبه ديال الدار ديالهم وكان كيشوف ديك المنظر، وهما كان كيشوفوا فاش كانوا دايزين. لو سوار او سوبي il dit في الليل ملي كانوا باغيين يتعشاو هو يقول لوالديه شكون هو هنا شارلو، قال لهم واش كنت ضروري تكونوا حمق زعما تكونوا مكلخين حتى لهاد الدرجه وتخليوهم ياخذوا الولد ديال لي فالا. هنا دونك انا ترجمت لكم ولكن انا نعطيكم شنو فهمت هنا. المهم الابن اللي هو جون فالا ملي رجع لوالديه رجع مشتاق فيهم وباغيهم وعارفهم مزيان انهم هذوك هما والديه البيولوجيين الحقيقيين، وتربى مزيان وباين عليه انه انسان مؤدب وداكشي من خلال المعامله ديالو مع مو وباه كيفاش يتعامل معهم. وهما فرحوا به ومشاو بداو كيعرفوا هذا هو ولدنا، هذا هو ولدنا، الناس المهمين في القبيله. في حين ان شارلو تيفاش كان واقف في العتبه. هذاك شارلو هو اللي كان في الاول باغاه مدام جيبير، بقى كيشوف ديك المنظر وما بقى فيه الحال حيت شاف ود لي فالان ولا بديك الطريقه ولابس مزيان وكلشي فرحان به وبحال ما عرف. المهم رجع للدار ومفقوس ومعصب وبدا كيعاتب الوالدين ديالو على التصرف ديالهم بالنسبه ليه اللي كان احمق، اللي ما عطاوش هو بلاصه ما يخليو الاخرين يعطيو ولدهم. كان هو مثلا بالنسبه ليه عطاو كان حسن دابا من داكشي اللي هو فيه. الو كنتمنى تكون عجبتكم هاد القصه. دونك بقى لنا فيديو واحد غنكملوا لكم، غنصيفطوا لكم هاد النهار ان شاء الله اللي هو لا سيتوياسيون فينال، ومن بعد غادي نخدم معكم الاسئله، وان شاء الله كذلك نقدر نحط لكم دي زيكزامبل ديال لي زيكزامان كيفاش كيتحطوا وكيفاش ممكن انكم تجاوبوا عليهم. اهم حاجه خصكم تدربوا دائما على القراءه وانكم تعلموا تكتبوا، تعلموا تقراوا الاسئله وتعلموا تكتبوا. وكنتمنى ان الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش بجيم واشتراك دونك باش المهم تساعدوا وحدين اخرين انهم يشوفوا الفيديو. شكرا والى اللقاء. الله يعاونكم.